இப்பொழுது பத்து சஹாபாவுடைய 313 பேர் வாசிக்கப்படுகிறது. ஒவ்வொரு சஹாபியுடைய பெயர் பொழுதும் ரலியல்லாஹு அன்ஹு அல்லாஹ் அவர்களை புரிந்து கொள்வானாக என்ற அர்த்தம். அந்த துஆவை நம்ம ஓதணும். இன்ஷாஅல்லாஹ் ஓதலாம்ல. பிஸ்மில்லாஹிர் ரஹ்மானிர் ரஹீம். இன்னல்லாஹ வ மலாயிகத்தஹு யுஸல்லூன அலன் நபி யா அய்யுஹல்லதீன ஆமனூ ஸல்லூ அலைஹி வ ஸல்லிமூ தஸ்லீமா. அல்லாஹும்ம ஸல்லி அலா சய்யிதினா முஹம்மதின் வ அலா ஆலி சய்யிதினா முஹம்மதின் வ பாரிக் வ ஸல்லிம் அலைஹி. பிஸ்மில்லாஹிர் ரஹ்மானிர் ரஹீம். இன்னா ஃபதஹ்னா லக ஃபத்ஹன் முபீனா லியக்ஃபிர லக அல்லாஹு மா தகத்தம மின் ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نسألك بجاهك وبجاه أسمائك الحسنى كلها وبجاه نبيك سيدنا مولانا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم وأبي بكر رضي الله تعالى عنه وعمر رضي الله عنه وعثمان رضي الله عنه وعلي رضي الله عنه وطلحة رضي الله عنه والزبير رضي الله عنه وعبد الرحمن رضي الله عنه وسعد رضي الله عنه وسعيد رضي الله عنه وأبي عبيدة رضي الله عنه وأبي رضي الله عنه والأخنس رضي الله عنه والأرقم رضي الله عنه وأسعد رضي الله عنه وأنس رضي الله عنه وأنس رضي الله عنه وأنيس رضي الله عنه وأوس رضي الله عنه وأوس رضي الله عنه وإياس رضي الله عنه وإياس رضي الله عنه وبجير رضي الله عنه وبحاس رضي الله عنه والبراء رضي الله عنه وبسبس رضي الله عنه وبشير رضي الله عنه وبشير رضي الله عنه وبلال رضي الله عنه وتميم رضي الله عنه وتميم رضي الله عنه وتميم رضي الله عنه وثابت رضي الله عنه وثابت رضي الله عنه وثابت رضي الله عنه وسعد رضي الله عنه وسعد رضي الله عنه وسعد رضي الله عنه وسقف رضي الله عنه وجبر رضي الله عنه وجابر رضي الله عنه وجابر رضي الله عنه وجبار رضي الله عنه وجبير رضي الله عنه والحارث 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 رضي الله عنه وحسن رضي الله عنه وحارث رضي الله عنه وحارث رضي الله عنه وحاتم رضي الله عنه وحاتم رضي الله عنه والحباب رضي الله عنه وحبيب رضي الله عنه وحرام رضي الله عنه وحريث رضي الله عنه والحسين رضي الله عنه وحمزة رضي الله عنه وحمزة رضي الله عنه وحمزة رضي الله عنه وخالد رضي الله عنه وخالد رضي الله عنه وخباب رضي الله عنه وخباب رضي الله عنه وخبيب رضي الله عنه وخداش رضي الله عنه وخراش رضي الله عنه وخريم رضي الله عنه وخلاد رضي الله عنه وخلاد رضي الله عنه وخلاد رضي الله عنه وخلاد رضي الله عنه وخليد رضي الله عنه وخليفة رضي الله عنه وخنيس رضي الله عنه وخباب رضي الله عنه وعولي رضي الله عنه وذكوان رضي الله عنه وبشمان رضي الله عنه وراشد رضي الله عنه وراتف رضي الله عنه ورافع رضي الله عنه ورافع رضي الله عنه ورافع رضي الله عنه ورافع رضي الله عنه وربيع رضي الله عنه وربيع رضي الله عنه وربيع رضي الله عنه ورحيم رضي الله عنه ورفاع رضي الله عنه ورفاع رضي الله عنه ورفاع رضي الله عنه ورفاع رضي الله عنه وزياد رضي الله عنه وزياد رضي الله عنه وزياد رضي الله عنه وزيد رضي الله عنه وزيد رضي الله عنه وزيد رضي الله عنه وسالم رضي الله عنه وسالم رضي الله عنه وسائب رضي الله عنه وسبزة رضي الله عنه وسبرة رضي الله عنه وسراق رضي الله عنه وسراق رضي الله عنه وسعد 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 رضي الله عنه وسفيان رضي الله عنه وسلمة رضي الله عنه وسلمة رضي الله عنه وسلمة رضي الله عنه وسعيد رضي الله عنه وسليم رضي الله عنه وسليم رضي الله عنه وسليم رضي الله عنه وسليم رضي الله عنه وسماك رضي الله عنه وسنان رضي الله عنه وسنان رضي الله عنه وسهل رضي الله عنه
وسهل رضي الله عنه وسهل رضي الله عنه وسهل رضي الله عنه وسهيل رضي الله عنه وسهيل رضي الله عنه وسباد رضي الله عنه وسبا رضي الله عنه وسويد رضي الله عنه والشجاع رضي الله عنه والشريك رضي الله عنه والشماس رضي الله عنه والصبح رضي الله عنه والصفار رضي الله عنه وصيفي رضي الله عنه ومصعب رضي الله عنه واللحاق رضي الله عنه واللحاق رضي الله عنه والغفران رضي الله عنه والطفيل رضي الله عنه والطفيل رضي الله عنه والطفيل رضي الله عنه والطليق رضي الله عنه والنبيل رضي الله عنه وعاصم رضي الله عنه وعاصم رضي الله عنه وعاصم رضي الله عنه وعاصم رضي الله عنه وعاقل رضي الله عنه وعاقم رضي الله عنه وعامر رضي الله عنه وعامر رضي الله عنه وعباد رضي الله عنه وعباد رضي الله عنه وعباد رضي الله عنه وعبد الله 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 رضي الله عنه وعبد الرحمن رضي الله عنه وعبد ربي رضي الله عنه وعبد رضي الله عنه وعبس رضي الله عنه وعائد رضي الله عنه وعبيد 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 رضي الله عنه وعتبة رضي الله عنه وعتبة رضي الله عنه وعتبة رضي الله عنه وعتبة رضي الله عنه وعثمان رضي الله عنه والعجلان رضي الله عنه وعدي رضي الله عنه وعثمان رضي الله عنه وعثمان وعثيم رضي الله عنه وعطية رضي الله عنه وعقبة رضي الله عنه وعقبة رضي الله عنه وعقبة رضي الله عنه وعقبة رضي الله عنه وعكاشة رضي الله عنه وعمار رضي الله عنه وعمار رضي الله عنه وعمار رضي الله عنه وعمر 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 رضي الله عنه وعمير رضي الله عنه وعمير رضي الله عنه وعمير رضي الله عنه وعمير رضي الله عنه وعوني رضي الله عنه وعوسي رضي الله عنه وعيان رضي الله عنه وغنم رضي الله عنه والفاقه رضي الله عنه وفربد رضي الله عنه وقتادة رضي الله عنه وقدامة رضي الله عنه وقتبة رضي الله عنه وقيس رضي الله عنه وقيس رضي الله عنه وقيس رضي الله عنه وكعب رضي الله عنه وكعب رضي الله عنه والنبذة رضي الله عنه ومالك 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 رضي الله عنه ومبشر رضي الله عنه والجدار رضي الله عنه ومحدر رضي الله عنه ومحرز رضي الله عنه ومحمد رضي الله عنه ومثلث رضي الله عنه ومرسد رضي الله عنه ومصلح رضي الله عنه ومسعود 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 رضي الله عنه ومصعب رضي الله عنه ومعاذ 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 رضي الله عنه ومعبد رضي الله عنه ومعبد رضي الله عنه ومعتب رضي الله عنه ومعتب رضي الله عنه ومعتب رضي الله عنه ومعفر رضي الله عنه ومعمر رضي الله عنه ومعن رضي الله عنه ومعن رضي الله عنه ومعبد رضي الله عنه ومعبد رضي الله عنه والمسلم رضي الله عنه والمليك رضي الله عنه والمنذر رضي الله عنه والمنذر رضي الله عنه والمنذر رضي الله عنه ومهجع رضي الله عنه والنضر رضي الله عنه والنعمان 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 رضي الله عنه والنعيمان رضي الله عنه والنوفل رضي الله عنه وواقد رضي الله عنه وورقة رضي الله عنه وبدعي رضي الله عنه ووهب رضي الله عنه وهانئ رضي الله عنه وهبير رضي الله عنه وهلال رضي الله عنه ويزيد رضي الله عنه وأبي أيوب رضي الله عنه وأبي الأعوار رضي الله عنه وأبي حبان رضي الله عنه وأبي حنان رضي الله عنه وأبي حبيب رضي الله عنه وأبي حذيفة رضي الله عنه وأبي حسن رضي الله عنه وأبي خالد رضي الله عنه وأبي حنان رضي الله عنه وأبي حذيفة رضي الله عنه وأبي داود رضي الله عنه وأبي دجانة رضي الله عنه وأبي صبر رضي
الله عنه وأبي سعيد رضي الله عنه وأبي سلمة رضي الله عنه وأبي سنان رضي الله عنه وأبي شيخ رضي الله عنه وأبي سرمة رضي الله عنه وأبي رياح رضي الله عنه وأبي طلحة رضي الله عنه وأبي عقيل رضي الله عنه وأبي قتادة رضي الله عنه وأبي قيس رضي الله عنه وأبي لبابة رضي الله عنه وأبي مسعود رضي الله عنه وبسائر الصحابة رضوان الله تعالى عليهم أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم عليه. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة بعد الممات يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين بحرمة سعادة البدريين. اللهم احشرنا في زمرة المتقين. إلهنا وقنا شر الظالمين وشر المنافقين وشر الحاسدين وشر الماكرين وشر الكافرين وشر الخلائق كلهم أجمعين ونبهنا نومة الغافلين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك ونتوسل إليك بهذه السعادات البدريين رضي الله تعالى عنهم أن تشفينا بحقهم عن أمراضنا وأسقامنا وأن تدفع بهم بلاء الدين بلاء الذين قدرته علينا وسلمنا بهم من جميع آفات الدنيا وعذاب الآخرة إنك على كل شيء قدير. اللهم بارك لنا فيما رزقتنا وتجاراتنا ومعاملاتنا وعاشراتنا إنك على كل شيء قدير. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنك تعلم ذنوبنا فاغفرها وتعلم عيوبنا فاسترها وتعلم حاجاتنا فاقضيها يا قاضي الحاجات بحرمة سيد المرسلين وأصحابه البدريين. اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا وأستاذنا وأقاربنا وجيراننا وحاضرنا وغائبنا ولمن أوصانا بالدعاء برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا قد رفعنا إليك أيدينا طائعين راغبين فلا تردنا مع الغائبين بحق هؤلاء شهداء البدريين والأحديين وسائر صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين بحرمة سادات البدريين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل منا صلاتنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وتضرعنا وتخشعنا وتمم تقصير أعمالنا وتجاوز عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تسلط علينا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر إخواننا الفلسطين برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب سكرات الموت وقنا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب الدين وقنا عذاب يوم القيامة بهؤلاء شهداء البدريين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم على خير خلقه سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. آمين آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله
إلا الله لا إله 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 إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله